حبايبي الحلوين الطعمين الصغنطتين، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وصحه وسعاده وكل حاجه حلوه في الدنيا. النهارده معادنا مع حدوته جديده من حكايات انتي دومي. النهارده هنحكي حكايه ايه يا ترى؟ هنحكي حكايه زهره عباد الشمس. كان يا مكان، بس مش من زمان، كان في زهره جميله اسمها زهره عباد الشمس. كان شكلها حلو قوي يا اصدقائي، كان ليها فرع طويل لونه اخضر وجميل، والاوراق بتاعه الزهره نفسها كان لونها اصفر بلون الشمس، لونها كان جميل. وجوه القرص بتاعها فيها بذور، البذور دي لما بتنضج بتبقى هي اللب السوري اللي احنا بناكله وبنحبه كلنا وبنشتريه من المقدر. الزهره كان شكلها حلو وكان ليها صاحبه انتيب، طبعا كلنا عرفنا هي مين، الشمس. هما الاثنين كانوا صحاب قوي، مرتبطين جدا مع بعض. الصبح الشمس تطلع في السماء وتنور الدنيا كلها، وتيجي على زهرة عباد الشمس وتقول لها صباح الخير يا صاحبتي، تقول لها اهلا يا صاحبتي، ازيك، عاملة ايه؟ ويبتدوا يومهم مع بعض ويلعبوا ويهزروا ويضحكوا، وبيبقى يوم جميل وبيعدي كله بسعادة وسرور. ولما يجي المغرب تروح الشمس، وزهرة عباد الشمس تلم الاوراق بتاعتها على نفسها وتبتدي تنام لحد تاني يوم الصبح لما تصحى الشمس، ويبتدوا يومهم مع بعض وقضوا يومهم جميل وسعيد، وقضوا ايام جميلة كتير وسعيدة مع بعض. لحد ما جه في الجنينة الجميلة دي وردة جديدة. الوردة دي كان لونها احمر وجميل وليها فرع، بس مش بطول عباد الشمس، فرع صغنن كده، كان لونه اخضر برضو وفي شوك. كان اسمها الوردة البلدي. الوردة البلدي شكلها جميل، كان لونها احمر وريحتها جميلة. راحت عشان تتعرف على زهرة عباد الشمس، قالت لها ازيك، عاملة ايه يا صاحبتي؟ الزهرة ردت وقالت لها انا جميلة وانت عاملة ايه؟ قالت لها الحمد لله حلوة. قالت لها انا زهرة عباد الشمس، بطلع اللب السوري الجميل وشكلي حلو زي ما انت شايفة، انت ايه؟ قالت لها وانا الوردة البلدي، شكلي جميل وريحتي جميلة، كل الناس بتحبني لان بيطلعوا مني البارفان الجميل اللي كل الناس بتحبه، وكمان الفراشات بتيجي تقف عليا، وكمان النحل بياخد مني الرحيق اللي بيعمل منه العسل. قالت لها الله انا حبيتك قوي، انت شكلك حد جميل. وابتدوا يتكلموا مع بعض. في اخر الكلام الورده البلدي قالت لها ايه رايك نبقى اصحاب يا زهره عباد الشمس؟ قالت لها انا اسفه والله، انا ليا صاحبتي الشمس. قالت لها طب وماله، ابقي صاحبتي الشمس وابقي صاحبتي انا كمان. قالت لها لا معلش، انا بحب يبقى ليا صاحبه واحده بس، الشمس هي صاحبتي الانتيم وهفضل معاها، وارجوكي انا مش عايزه يبقى ليا اصحاب تانيين. الورده زعلت جدا، بس خلاص احترمت رغبتها وان هي نفسها تبقى ليها صاحبه واحده وبس. بس قالت مفيش مانع ان انا تاني يوم اعرض عليها الفكره تاني، ولقت نفس الرد من زهره عباد الشمس، عايزه يبقى الشمس بس صاحبتها. مرت الايام وهم كلهم في الجنينه في صحه وسعاده وسرور. جه يوم الشمس ابتدت تخف شويه، بعد ما طلعت في الشمس كده في السماء كده ابتدت شويه بشويه تقل. زهرة عباد الشمس اتخضت وقالت لها في ايه يا صاحبتي، مالك؟ قالت لها انا اسفه والله يا زهرتي، بس مش بايدي، في سحابه كبيره جدا عماله تيجي وتداري عليا بشويه بشويه. قالت لها وده معناه ايه؟ قالت لها معناه ان انا ممكن اليوم ده تختفي اصلا. زهرة عباد الشمس اتخضت وقالت لها لا طبعا ما ينفعش، ازاي تسيبيني لوحدي؟ احنا قضينا اليوم كله مع بعض، كل يوم كل يوم، وما توقعش ابدا ان انت في يوم تمشي وما يبقاش مع بعض. قالت لها سامحيني مش بايدي، بس لو جت السحابه دي انا هختفي اليوم كله. زهرة عباد الشمس كانت حزينه جدا جدا وقالت لها لا ارجوكي ما تعمليش كده، انت صاحبتي الوحيده. قالت لها بجد مش بايدي، انا غصب عني، بس ليه صاحبتك الوحيده؟ لازم كان يبقى ليكي اصحاب كتير عشان لما انا امشي في يوم من الايام ما تبقيش وحيده. زهرة عباد الشمس قعدت تعيط وتقول لها ارجوكي ما تمشيش. الكلام ده بتقوله والشمس عماله تمشي شويه بشويه بشويه لحد ما اختفت ورا السحابه الكبيره. زهرة عباد الشمس قعدت تعيط وما كانش في ايديها حيله غير ان هي تعمل ايه، تلم اوراقها كلها على بعضها وتنام لحد ما الشمس ترجع تاني. طبعا كنا لسه في نص النهار يعني مش ميعاد نوم. الزهرة قعدت تهزها وتقول لها، الوردة البلدي قعدت تهزها وتقول لها ارجوكي ارجعي تاني، انت ليه مشيتي؟ ده لسه مش وقتك خالص. الزهرة قالت لها غصب عني، طول ما الشمس مش موجودة انا ما ينفعش ابقى صاحية. طبعا الزهرة كانت حزينة والوردة كمان كانت حزينة عليها جدا. في الوقت ده مين اللي جه؟ صاحب الجنينة.
قاعد يبص على الورد الجميل وهو مبسوط، ويوطي على الزهرة دي ويبصها، ويوطي على الوردة دي ويشمها، لحد ما وصل لحد عباد الشمس. قال ايه ده، نهار ابيض، هو انت خلاص نمتي؟ ده احنا لسه في نص اليوم، ده معناها ان انت خلاص بقيتيش صالحة للاستعمال، انا هقصك لان خلاص كده هزرع مكانك واحدة جديدة. الزهرة سمع لكن عمالة تعيط وتقول له ارجوك سيبني، لكن هو مش سامعها. مين اللي سمعها وزعلانة عشانها؟ الوردة الجميلة. الوردة قالت يا نهار ابيض، انا هسيبه يعمل فيها كده؟ الزهرة قالتها ارجوكي سامحيني ان انا ما بقيتش صاحبتك، بس ارجوكي ساعديني واوعدك لما ارجع تاني افتح هبقى صاحبتك. الوردة قالتها من غير ما توعديني باي حاجة، انا هساعدك كده لوجه الله. صاحب الجنينة راح ورجع ومعه قص كبير اللي هو بيقصه بيه الزرع ده عشان يقص الزهرة بتاعت عباية الشمس. الزهرة خافت جدا. الوردة قالت لها ارجوكي ما تخافيش، انا هفكر في اي حاجة بسرعة نعملها. قعدت تفكر اعمل ايه اعمل ايه علشان انقذها. ايوه انا هعمل الحيلة اللي انا فكرت فيها دلوقتي. وطبعا صاحبنا كان عمال يقرب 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 علشان يقصها بالمقص الكبير. راحت الوردة بسرعة بسرعة جاية وواقفة قصاده، وراحت جاية مشوكاه في صباعه بالشوك بتاعها. بص كده وقال اي اي ايه ده، ده فيه دم. راح رمى المقص الكبير بسرعة وجري بسرعة بسرعة عشان يحط عليها مطهر. في الوقت دوت كانت الشمس ابتدت تظهر تاني وما قضتش طول اليوم ورا السحابة. السحابة كانت شايفة كل اللي بيحصل وصعب عليها قوي ان الزهرة تموت وصاحبتها خلاص ما تبقاش صاحبتها. السحابة جريت بسرعة من قدام الشمس، والشمس نورت كتير وبعدانها كتير في السماء حلو. والاول ما شافتها الزهرة اتبسطت قوي وتدعت وسلموا على بعض، واتبسطوا قوي ان هما مع بعض وان هي ما ماتتش ولا حاجة ولا تقصتش بالمقص الكبير. مين اللي كان مبسوط ان هو عمل كده؟ الوردة الجميلة. زهرة عباد الشمس بصت لها كده بحنية قالت لها ميرسي قوي علشان انت ساعدتيني، ولو ان انا كنت وحشه معاكي ورفضت صداقتك، بس اوعدك ان انا من دلوقتي انت هتبقي صاحبتي. الشمس بصت لهم وقالت لهم طبعا يا جماعه لازم كلنا نبقى اصحاب ويبقى عندنا اصحاب كتير، عشان لو واحد من صحابنا دولت في وقت من الاوقات غاب لاي سبب من الاسباب، التاني ما يبقاش وحيد، التاني يبقى معاه ويبقى بيساعده ويبقوا كلهم اصحاب مع بعض. الزهره قالت لها فعلا انا عرفت غلطتي، ومن دلوقتي مش هبقى خلاص وحيده، هيبقى ليا اصحاب كتير، انا هصاحب كل العصافير وكل الورد وكل النباتات اللي موجوده في الجنينه، عشان ما يجيش يوم الاقي نفسي لوحدي ومحتاجه لمساعده وما الاقيش حد يساعدني. وانتوا كمان يا اصحابي ما تعتمدوش بس ان يبقى ليكوا صاحبه واحده بس في المدرسه او في الجيران، كلنا نبقى اصحاب ونبقى شله كبيره كبيره، كلنا نستفاد من بعض وناخد افكار من بعض وناخد كتير قيم واخلاق من بعض، بس الحلوه يا ريت ما تبقاش الوحشه ابدا، ونبقى كلنا مع بعض عشان لو حد منا غاب التاني يبقى موجود ويبقى بيساعده. توتا توتا خلصت الحدوته، يا رب تكون عجبتكم. باي باي.